البنات، مرحبا بكم معايا في القناه. نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. الفيديو ديال اليوم غادي يكون على حجباني. دونك اليوم غادي نمشي ندير لا غوتوش الحجباني. كيف ما تشوفوا انا ما مصوباهم حتى شي حاجه من لا سيمي بيغمونطاسيون اللي درت المره الاولى، ودابا من بعد شهر عندي لي غوتوش افير. كما شفتوا هنايا بدات لا كولور تاع اسطومبا، وهاد السورسيل هذا عندي رقيق على هذا. دونك انا بغيت هذا يولي بحال هذا، يولي نفس لا فورم ديال هذا. دونك اليوم غادي نمشي غادي نمشي ندير لا غوتوش، وغادي نديكم معايا باش تشوفوا معايا كيفاش دازت لا بريستاسيون. دونك غادي نحط لكم التصويرات ديال قبل ما ندير السيمي بيغمونطاسيون هنايا ولا هنايا باش تشوفوا. غادي نحط لكم عاوتاني تصويره هنا ولا هنا ديال المره الاولى فاش كنت درت لا سيمي بيغمونطاسيون. دونك دابا كيف ما تشوفوا انا بالعاني ما درت لهم ما نتفتهم، ما نقيتهم، ما حتى شي حاجه، خليتهم هكا باش نوريها تصوب ليا هذا بحال هذا، حيت هذا صراحه ما عجبنيش، هذا رقيق بزاف على هذا عجبني. واخا كاين الفراغات هنايا مي هذيك الشيء اليوم غادي يتشد، ما غيبقاش يبان. وصافي دونك غادي نمشي. عندي رونديفو مع الجوج، هذه 12:30 دابا، وغادي نمشي نصوب حجباني. دونك الا بغيتو تشوفوا معايا هذا الفيديو هذا، بقوا معايا حتى التالي ديال الفيديو. ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه الا كنتم مازال ما مشاركينش، وديروا جميل الا عجبكم الفيديو، وتبارطاجيو لا فيديو ديالي. دونك نخليكم دابا ونقول لكم نتلاقاو بلاتي. باي. دابا تنسينو يجي، وقيلا راه مشغول مع شي اون كليونط وحده اخرى. دونك غادي نسينو واحد شويه وغادي يجي باش ندير لا بريستاسيون. دونك كنوريكم شويه. فوالا دونك هكا. دونك غنساين باش نجي نصاوب دونك ها انا رجعت دخلت للدار.
ما صورتش ملي كنت في الزنقه حيت كانت الشتا كطيح وما لقيتش كيفاش ندير نصور. نعاود لكم من الاول. دونك هذه دابا شي عام ولا عامين وانا باغيه نديرهم الصراحه. ديما تنقول باغيه نصوب حجباني، باغا نصوبهم. كنت خايفه لا يمشي يكونوا تيضروا ولا يمشيو ما يصوبوليش لا فورم اللي انا باغيه، ولا تنخاف يمشي من بعد يولي زرق ولا يولي اورانج ولا هذا. مهم كنت خايفه بزاف بزاف بزاف. من بعد بقيت تنسول، تنشوف البنات اللي داروه، تنسول، تنشوف سوغ انترنيت وهذا. مهم في لي فيديو سور يوتيوب. مهم تنشوف، شفت مزيان وهذا وخديت قرار. قلت صافي دابا غادي نزعم وغادي نديرو. المهم حتى الا ما عجبتنيش لا فورم، وحتى الا ما زعما ما عجبنيش مع وجهي، راه ما غادي نحبس، ما نبقاش ندير في لي روتوش حتى تمشي لا كولور بحديتها ويوليو حجباني كيف كانوا قبل. المهم دونك عيطت لهاد الانستيتو هادو. كاين لاتولي دو سورسيل وكاينه زو باغا سورسيل. لاتولي دو سورسيل كلشي تيمشي لاتولي دو سورسيل. ما عندي حتى شي حاجه مع لاتولي دو سورسيل، مي بغيت نبدل، ماشي على شي حاجه، مي بغيت نبدل. شفت هاد سورتو هاد زو باغا سورسيل، شفت بزاف ديال التصاور ديالهم في انستغرام وتنشوف افون يا ابري كيفاش كانوا الحجبان وكيفاش ولاو. زادو زعموني وكنت نسول وتنقول اسكو سافا فيغ سافا اللون زعما غيتبدل فيغ الاورانج ولا لو بلو. تيقولوا لي لا، وهذا راه ماشي تاتواج ديال الحجبان، هذا سيمي بيغمونطاسيون. يعني ملي كيكونوا تيتكولك هكا وتيديروا لك هذاك البيغمون، ما كيقيسوش هذيك، تيقيسوا غير داك لاكوش الفوقانيه ديال لو بيديرم. تاتواج تيقيسوا لك بروفون، زعما تيكون تري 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 بروفون عليها. مني كنشوفوا في الزنقه ولا هكا، هذوك اللي دايرين التاتواج، الناس اللي دايرين التاتواج كيكون عندهم دي سيكاتريس هكا بيض، يعني باين بحال مني كتكون بحال من تتجرحي وكتبرى لك داك الجرحه وطيح لا كروت وتيبقى باين لك داك السيكاتريس هكاك بيضاء. المهم انا هذا هو اللي ما كنتش باغيه، وما كنتش صراحه باغيه شي حاجه تطواج. بغيت شي حاجه اللي تمشي ما تبقاليش زعما افي. المهم جي كونتاكتي هاد زو باغا سورسيل، عيطت ليهم قلت لهم فوالا بغيت ندير سيمي بيغمونطاسيون، واش خاصني نجي عندكم باش زعما نشوف معاكم وتشوفوا لا مورفولوجي ديال وجهي وهذا وتقولوا لي شنو كاين، ولا حتى النهار ديال الغونديفو فين غادي ندير البريستاسيون عاد تفسروا ليا كلشي. قالوا لي لا حتى النهار ديال البريستاسيون وعاد اجي وتما غادي نشوفوا كلشي ونرسيو. المهم كلشي لا فورم اللي بغيت واللون اللي بغيت. وخديت رونديفو ومشيت عندهم. شفنا هكا لا فورم ديال وجهي وهذا، وشافوا كان عندي فين اللي كان عندي هذا كان عندي شويه عامر على هذا، مي هذا كان عندي لا يا ربي كان هذا عامر شويه على هذا، وهذا كان فيه الفراغات بزاف الا ما خفت نكذب. المهم شاف ليا وجهي وهذيك الشيء، وشاف ليا حجباني وقال لي فوالا رسم ليا واحد الحاجب بالكريون واحد خلاه. انا نحط لكم التصويره هنايا باش تشوفوها. رسم ليا واحد مرسوم وواحد لا باش نشوف لا فورم اللي انا بغيت. في الاول قلت له صافي عجبتني هاد لا فورم، غنمشيو على هاد لا فورم. المهم بقى تيتكتك هكا في واحد البانسو، واحد ماشي بانسو، واحد بحال يباري جايين بحال هذاك البانسو بيزوتي باش كنرسموا الحجبان ولا باش كنديروا الخد ديال الايلاينر، جاي بحال هكذاك وعامر فيه ليباري صغيورين هكذا، وتيبقى تيخشي داك ليباري في هذاك البيغمون، وكيبقى تيمشي دقه تك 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 هكا بشويه بزربه. المهم حتى صوب ليا لا فورم مزيان، حتى سالم. المهم لا فورم وليت عاوتاني جلست وشفت لقيت هذا عندي رقيق على هذا، دونك قلت له يزيد ليا شويه من هنايا من الفوق باش يجي باين لا فورم بحال. المهم زاد صراحه مسكين كان ظريف معايا وزعما وسمع لهذيك الشيء، زعما دار لي خاطري وقال لي ما نقصش حجباني لا بالماء، ما نمشي لا الحمام، ما نمشي لا البيسين، ما نمشي لا السونا، لا حتى شي حاجه، ما نقصهمش بالماء، ما نقصهمش بلا كريم ديماكيونط ولا بلو ميسيلير ولا حتى شي حاجه. المهم خاص 7 ايام اون سيمين قال لي ما تقاس حتى بشي حاجه، لا بالماء لا حتى شي حاجه. المهم تخلي حجبانك بحال هكذا. داكشي اللي درت انا سيمانه، ما قصت لا حجباني لا بالماء لا بكريم، ما مشيت لا الحمام لا بيسين لا حتى شي حاجه.
ملي كنبغي نديماكي وجهي تناخذ القطن تندير فيه لو ميسيلير ولا باش تنديماكي وجهي وتندوز غير فحال هكذا بشويه، تندوز مزيان من هنايا وما كنبقيش كاع حجباني. قال لي راه غادي تبدا هذيك القشره تطيح، قال لي ما تحكيش وما طيريش هذيك القشره، خليها حتى تطيح بوحديتها. داكشي اللي درت انا، مهم داكشي اللي قال لي درتو، بقيت هكاك حتى طاحت داك لي كرو طاحوا كاملين. من بعد شهر دونك من بعد شهر لا بريستاسيون هي ديال اليوم هذا، عندي رونديفو باش مشيت ندير لا روتوش. علاش تديروا لا روتوش؟ حيت ملي كديروا المره الاولى، حيت الذات ديالنا كل واحد والذات ديالو كتختلف. كاين اللي واحد كيقبط البيغمون زعما كي اكسبتيها، كاين انكور اللي ما كي اكسبتيش هذاك البرودوي تيجي جديد على لو كور زعما ما كيتقبلوش وكيرميه، كيجوتي داك البيغمون تيطيح تيمشي عليها. بزاف ديال البنات كيديروا السيمي بيغمونطاسيون ومن بعد كيتحيد لهم في البلاصه في ظرف ديال شهر او شهرين، كيتحيد لهم كامل بحال ما داروا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت لو كور ديالهم كيكون ما اكسبتاش هذاك البرودوي اللي دخل عليا. لابو كتقول شنو هذا الشيء جديد عليا، ما عندي لاش به، غادي نرميه. دونك وكتلوح هذيك البيغمون. انا الحمد لله ما لو كور ديالي لا بيان رياجي، ما زعما ما وقع حتى شي حاجه. لي كرو طاحوا ولا كولور سيستومبي واحد شويه، يعني بهاتت شويه، ما بقاتش كيفاش كانت في الاول، سكي نورمال. ديما في لا بروميير بريستاسيون لا كولور تتكون مزيانه في الاول بحال هكا زعما كتبان، وهذا في الاول هادشي تنقول لكم. من بعد هذوك لي كرو تيطيحوا لا كولور تتيستومبا عليها، باش تيقولوا لك من مور شهر خاصك ضروري ديري لا روتوش. الا ما درتيش لا روتوش من بعد شهر الحجبان ديالك غادي يوليو كيف كانوا في الاول، ما فيهم لا رسمه لا برودوي لا حتى شي حاجه. المهم انا من بعد شهر هو ديال اليوم مشيت درت لا روتوش. فاش مشيت بعدا فاش طاحوا ليا لي كروت، وهذا كان هذا عندي رقيق بزاف على هذا، كان هذا عاجبني بزاف وهذا ما كانش عاجبني، كان رقيق. مشيت قلت له هذا يزيد ليا في الطول هنايا، زاد ليا حيت كان شويه قصير هنايا، قلت له يزيد ليا في الطول هنايا ويزيد ليا في الطول هنايا ويعرض ليا من هنا ومن هنا كما تشوفوا مع الضو، ما عرفتوش تيبان مزيان. المهم عرض ليا من هنايا. دونك فوالا لا فورم هي هذه كيف ما تشوفوا. تقولوا لي رايكم في لي كومونتير كيفاش جاتكم. من بعد راه غادي يطيحوا عاوتاني حتى هذه غادي يطيحوا لي كروت، وهذا ولا كولور غادي تيستومبا واحد شويه، ما تبقاش هكا باينه. واخا هكاك صراحه انا واخا هكا مغلوقين عاجبيني، مي ما غاديش يبقاو هكا مغلوقين بزاف، غادي يبهاتوا واحد شويه زعما تبرد لا كولور واحد شويه. دابا غادي ندوزو للثمن. خلصت 200 اورو وفيها لا روتوش كومبري. من بعد 3 شهور، حيت انا دابا فاش خلصت في الاول خلصت 200 اورو، وهذا النهار هذا فاش مشيت درت لا روتوش ما خلصت حتى شي حاجه. مي من بعد 3 موا غادي ندير لا روتوش وغادي نخلص 40 اورو. دونك فوالا هذا هو الثمن ديال باش صوبت حجباني. دابا غادي ندوزو للحريق. الحريق بصراحه ما نكذبش عليكم والله العظيم، ما غنزيد عليكم ما غنقص عليكم حتى شي حاجه. في المره الاولى فاش مشيت درتو صراحه ما حسيتش بشي حاجه، ماشي ما حسيتش. الحريق نقول لكم كيفاش داير، بحال ملي كتكونوا كتنتفوا حجبان بلا بانسا يبيلي وكتاخذوا 3 ولا 4 ديال الزغبات في دقه واحده وكتجبدوهم، هذاك هو الحريق. المهم هذا هو. دونك دابا غادي نخليكم وغادي نقول لكم تهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ونتمنى هاد الفيديو هذه تكون عجبتكم ونكون فتكم واحد شويه. المهم وبارطاجيو لا فيديو الى باش وحدين اخرين يعرفوا، حيت بزاف سناب شات فاش كنت درتها المره الاولى حتى في سناب شات بزاف اللي سولوني عافاك حنان قولي لنا الحريق واش كيضر ولا ما كضرش، واش هذا واش لا كولور كتبدل ولا ما كتبدلش. المهم بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل للبنات، باش يعرفوا شنو خاصهم يديروا واش كيقصح ولا هذا. المهم هذيك الشيء كلشي راني قلت لكم في الفيديو، وغنقول لكم تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جاي. سلامه.